السلام عليكم صحباتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد في قناة منال اغا. اليوم ان شاء الله غنوجد معكم واحد المخيمرات غزالين ساهلين، ما يمكنش ما يصدقوش لك وما يجيوش محلولين. ها نتوما كتشوفوهم في الصورة كي كيجيو محلولين هشاش فتيين. والاهم من هذا الشيء كامل انهم كيوجدوا في الدقيقة 90. نبداو على بركة الله بالمكونات. بالنسبة للمكونات فانا استعملت هنايا جوج زلافات ديال الدقيق ديال الفينو وربعه ديال الزلافات ديال الفورص حرش البنات، الحرش ماشي الرطب ديال الحلويات، الفورص حرش يعني الدقيق المستدير. درت معلقه صغيرة عامرة ديال الخميره الفورية، ودرت جوج معالق صغار ديال سكر سنيده ومعلقة صغيرة ديال الملح. غادي ان شاء الله نجمع هاد المكونات هادو بزلافه ديال الحليب دافي. اللي ما عندوش الحليب السائل يقدر يدير نيدو غبرة، ولكن انا كنفضل الحليب السائل، تيجيب العجينة غزاله، كيجيبها مفشفشه. هنايا بحكم بشحال استعملت زعما ديال الماء، بحكم اني ضفت زلافه ديال الحليب فغنضيف جوج زلايف ديال الماء تدريجيا هما باش غنجمع العجينة ديالي، ومن بعد غنبقى نزيد شوية بشوية حتى غدا ندلكها مزيان. درت عفوا 3 زلايف ديال الماء وزلافه ديال الحليب. هنا درت دابا جوج ومازال غنضيف وحده اخرى. هنايا صافي جمعت العجينة ديالي وغندلكها مزيان مزيان حتى غتعطيني هاد الطوع هذا وتولي على هاد الشكل. ها نتوما شفتوها كي مطاطيه، وراه ما عطيتهاش داك الدليك الصعيب، راه الحليب كيساعدكم بزاف بزاف باش تعطيكم هاد القوام هذا. وما درت فيها لا زبدة لا حتى شي حاجة، كلشي على عينيكم، راه غير الحليبه البنات ودليك الماء كتزيدوا شوية بشوية، ما ديروهاش من ال départ جارية، لا نتوما كتعجنوا نتوما كتزيدوا الماء شوية بشوية وكتعطيكم هذا القوام. ما خليتها ارتاحت، ما غطيتها ببلاستيك، ما حتى شي حاجة. دابا غندوز مباشرة باش نقطعها كويرات ونقطعها على الحجم اللي بغيت. كل وحده فيكم تقطع بالحجم اللي بغات. بالنسبة ليا فانا قطعت كرات اللي غادي يعطيوني جوج مخيمرات، يعني كل كره غادي تعطيني جوج مخيمرات، ومنين كتكون كره صغيرة راه تعطيك مخيمره صغيرة، كل وحده والحجم اللي بغات. اللي بغاتهم كبار راه غدير على اساس كبار، ولكن هاد الطريقة البنات صدقوني والله حتى كيصدقوا دغيا. راه حنا عارفين ان العجينة كنهربوا منها، كتكون متعبة، الرغايف الملاوي المخامر، وكيتحتاجوا في رمضان بزاف. ها نتوما شوفوا القوام كي داير، شوفوا الحليب كي تيخلي العجينة كيردها غزاله مفشفشه، فراه ما يمكنش ما يجيوكمش بالطريقة اللي جاوني، راه جاو كيحمقوا. وحقيقة انا عجنت لكم هذا المقدار هذا على اساس اني نديرهم في ال congélateur الايام ديال شهر رمضان، كل مرة ندير شوية، ساعتين راه ما كيبقاوش في الصراحة، كل مرة كنجبد منهم، خاصني مازال نعاودهم مرة اخرى. ها نتوما كتشوفوهم من بعد ما قطعتهم بهذا الحجم، فغنغطيهم بالسلوفان، ماشي باش نخليهم يرتاحوا، راه حنا دايرين فيهم الخميره، غير الوقت اللي غندور باش ندوب الزبدة ديالتي ونوجد الخليطه اللي غادي نديرها لداخل وصافي، وغنبدا نخدم فيهم مباشرة، ما غنخليهمش كاع مازال، انا غير غطيتهم وصافي، ما غنخليهمش مازال يرتاحوا. صافي هنا ذوبت الزبدة، المقادير ها نتوما شوفوا الزبدة زليفه ما عامراش. وهنا درت الدقيق ديال الزرع بالنخاله ديالو، يعني الدقيق الكامل مع شوية ديال الفينو وخماره ديال الحلوة، والزلافه الاخرى درت فيها الزيت بلديه. كنتمنى ان هاد الامور هادي تكون باينة ليكم. الزيت بلديه كتطلع المخامر كيحمقوا، اللي ما عندهاش ماشي مشكل تستعمل الزيت الرومية، الزيت النباتية، واللي عندها غير شوية تقدر تخلط الزيت النباتية مع زيت بلديه، ما كاينش المشكل. ولكن هادو راه كيجيو كيحمقوا، ما كيضروا في معده، ما يتقلوا عليكم ما حتى شي حاجة. كونوا اكيدين انهم تيجيو خفافين والعجينه عاطيه الطوع. ها نتوما غيبان لكم كنجبدها وكنقلبها، زعما مساعداني لاقصى الحدود. غير استعملوا نفس الطريقة، راه العجينة راه هي سهلة، وكنقولوا ان ما كايناش شي مرة ما كتعرفش تعجن، ولكن شحال من مرة كتعرف تعجن وكل شيء وما كيصدقوش ليها محلولين، ما كيصدقوش ليها في الطياب، راه العجينة كتغفل. ولكن تبعوا هاد النصائح والله العظيم الا غيصدقوا ليكم غزالين. غنعطيكم ان شاء الله نصائح حتى في الطريقة ديال الطياب ديالهم، حتى هانتوما غتشوفوا الطريقة كيفاش غنلويهم، كيجيو واعرين فنين، وانا اكيدة انكم غتبقاو تعتمدوهم في شهر رمضان. واللي جرباتهم تشاركهم معايا في التعاليق كيفاش جاوها. وإلا عجبكم هذا الفيديو ما تنسونيش بالدعم بالضغط على زر ال like والاشتراك في القناة، الناس اللي ما مشتركينش. وكما قلت لكم، اللي جرباتهم واللي عجبوها تشاركني في التعاليق ان شاء الله. صافي، هنا بعد ما خلطت الفينو مع الدقيق القمح الكامل مع هذيك خمارة ديال الحلويات، كنرش بالزبده، من بعد كنرش بهذاك الخليط، ومن بعد كنقطع بهذا الشكل. ما تقطعوش بحال الرزيزه، ماشي رقاق، حنا ما بغيناش نديرو رزيزه، حنا بغينا مخيمرات يجيونا محلولين من الداخل فقط. ها نتوما شوفوا التقطيعه اللي كندير، تقطيعه مباعده، وغنوريكم الطريقه. ما غتبقاوش تهزوا خيط بخيط، لا، جمعوا، دفعوا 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 بيديكم عادي، راه ساهله. دفعوا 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 حتى توصلوا للقوام اللي نتوما بغيتوه، يعني الحجم، عينكم ميزانكم. دفعوا دفعوا دفعوا. فحال انا هنايا وحده غادي نقسمها على جوج، غتعطيني جوج مخيمرات. صافي، منين غنحس باللي راه وصلت للحجم ديال المخيمره اللي بغيت، فغنلويها بهذا الشكل هذا، ولويوها مرخوفه عادي. ها نتوما شوفوا كي تتجيكم محلولة بداك التقيطيعات اللي درنا ليها، وكتجي على هذا الشكل. سهل من هكا ما كاينش. من الان فصاعدا ما غيبقاو يعذبوك مخامر، ما غيعصبوك، ما غياخذوا لك لا وقت لا والو، ويقدروا حتى وليداتك يساعدوك في هذه العملية وفي هذه المرحله. الوليدات راه كيفرحوا بزاف ملي كيعاونونا، عادي انهم يجلسوا حداك وتعطيهم حتى هما عجينه وتعطيهم حتى هما يطلقوا معاك ويحسوا بالمسؤوليه، يحسوا بالتعب اللي كتعبيه على قبلهم، باش ما يبقاوش دائما يشوفوا ان راه داك الشيء اللي كديريه انت راه ساهل، راه لا شيء، راه يقدر اي واحد يصايبو. دائما شاركيهم معاك في المسائل اللي انت كديريها. صافي، هادي عاودت معكم وحده اخرى ولكن درتها كبيبره شويه. ها نتوما صافي، une fois كنجمعها، بغيتو تقرصوها بحال هكايا شوية بيديكم، راه ماشي كتقرصوها كاع، راه كتبركوا شوية بيديكم وصافي. وديك الاخر ديال العجينة كنخشيوها لتحت ولا من الفوق. دابا هذه هي الكمية اللي خرجت ليا، ما كنخليوهمش يخمروا، راه غير بيد ما تنبداو اول وحده حتى كنساليو اخر وحده تنكونوا دايرين المقله كتسخن. une fois كنساليو كنبداو باللواله اللي درنا. التكراس ديالهم خاصكم تقرصوهم غير بشويه، راه مخامره البنات هادو، راه ماشي رغايف، ما تعكزوهمش بالتكراس، قرصوا شوية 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 شويه. ما كنجيوش نبقاو برك برك برك، قرصوا غير بشويه، لان المخامر اللي تيكون فيهم الخميره الا عطيتوهم الضغط بزاف راه كتعكزوهم، ما تيتنفخوش لكم في المقله، ما تيجيوش هكا غليوضين شويه. وما تقرصوهمش كاع حتى ترققوهم، غير شوية باش يجيوكم من الداخل محلولين ومفرزين بداك التقطاع. صافي، المقيله ديالتي كتسخن مباشرة بعد ما غنسالي هاد التكراس، حيت انا المقله ديالتي كتهز 4 ب4 وكتهز حتى اكثر، ولكن غندير غير 4. صافي، غندوز ان شاء الله باش نرش عليها هكا شوية ديال الزويته وغادا نبدا نحط. بالنسبة للمقادير اللي وريتكم، ديك الزلافه ديال الزبدة وديال الزيت راه شاطوا ليا هما النيت، كنخليهم باش كنبقى نرش المقيله وباش كنبقى ندهن هاد المخيمرات ديالي. هاد المخامر ما تياكلوش كاع المقادير، ما كياكلوش الزبدة والزيت، كيجيو ناشفين من الداخل رغم اننا دهناهم مزيان. بالنسبة للطريقة ديال الطياب ديال المخامر، فخاص المقله تكون سخونه. une fois كتحطيهم كتخلي غير واحد شويه، كتعاودي تقلبيهم، كدهنيهم واحد شوية بحال اللي كندير دابا. دابا انا راه كنخشي غير يدي في الزويته وكندوز كندهن، كنعاودو نقلبوهم. راه خاصك تبقاي تقلبيهم هكا وهكا باش كيجيو المخامر زوينين. ما كنخليهمش حتى كيطيبوا من وجه واحد، لا، غيجيوكم قاصحين وما كيجيوش محلولين من الداخل، ما كيجيوش واخدين حقهم من الطياب مزيان. والنار تكون في الاول مرتفعه، من بعد une fois تسخن المقله نقصيها، نقصيها يعني نقصيها للمتوسط. صافي، ها نتوما بعد ما طابو هادو انا غنحليكم تشوفوا، راه باقي سخونة البنات، راه سخونة طايبه، ما قدرتش نحلها، راه كي خليتها كي حيدتها من المقله وريتها لكم. غادي نوريكم واحد اخرين انا حطيتهم هنا في المقله. كيف ما قلت لكم، une fois كتحطوهم في المقله غير بيد ما كتحطوا الاخرينات وكتقلبوهم مباشرة على الوجه ديالهم. ما تبقاوش تخليوهم يطيبوا من وجه واحد، راه كيجيو قاصحين. ما خاصكمش تخليهم تياخذوا التحميره، غير واحد شوية صافي. وكنقلبوها، نتوما كنقلبوهم باقيين خضرين صافي. هنا مباشرة عاوتاني بعد ما قلبتهم فكنبقى ندورهم هكا بيديا شوية وندهن، الا لقيت شي بليصه بيضة كندهنها وكنبقى نقلب فيهم هكا وهكا. صدقوني البنات جاو لذاذ لواحد الدرجة زوينة في الصراحة، خفافين قطنيين من الداخل. ها نتوما انا وريتها لكم وهي باقا كطيب في المقله، ما هرستها ما حليتها، هزيتها غير بهذيك اللي كنقلب بها ووريتها لكم. صافي غنكمل انا الطياب ديالي حتى غنساليهم ان شاء الله كاملين، وغنوريكم كيفاش كتجي محلولة مزيان. الكمية اللي خرجت ليا فهي كمية زعما اللي تبارك الله كثيرة، وما خداتش ليا وقت كثير. راه قلت لكم درتهم حتى الدقيقة 90، كنت عكزانه عليهم، ولكن هاد الطريقة هذه والله العظيم الا كتخليكم انكم تشجعوا وتسربيوهم دغيا. ما خداوش في يديا ساعة، ما خداوهاش ما بين الطياب والعجينه، لانهم ما كتخليهم يخمروا، ما كتخليهم يرتاحوا، ما حتى حاجة. وشوفي تبارك الله كي كيجيو محلولين مقطنين من الداخل، ناشفين هشاشين، والريحه ديال الزويته بلديه وديال الزبدة طالعين منهم غزالين. ما شهيتكم فيهم. ولا كاينه شي وحده كتوحم هنايا كتشوفهم كنقول لها سمحي لي يا اختي حقك في الجنة. وكنتمنى انكم تدعموني باللايكات ديالكم، ما تنساونيش بالتشجيع ديالكم. التشجيع ديالكم هو اللي كيخليني نزيد القدام ونعطي حسن. شكرا بزاف على الناس اللي متبعيني من البداية ديالي. كنشكر الناس الجداد اللي دخلوا العائلة ديال منال اغا، وبارطاجيو هذا الفيديو مع احبابكم، مع صحابكم في الواتساب، مع خوتكم. وشكرا بزاف على حسن الاستماع، شكرا لدعمكم، شكرا بزاف بزاف، وعواشر مباركة. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم بحول الله. مع السلامة.